الايقاف. دير بالك لا تطفي، خليه بالمي الحار شوية، نطول بالمي الحار. هاي اذا ال tray مو كلش fit. ال tray مالتها كانت fit، انت ال tray مالتك مو كلش fit، فنحتاج هذا ال tray. زين، وهي ال tray مالتها اصلا مسوينها مال ال alginate، مخلين زروف. انت لا. المختبر مختلف. بسم الله، رخي الحجيه، رخي. اهم شيء هاي المنطقة من هنا يبين. انفخي من خشمك، كافي بعد لا تنفخين، كافي بعد لا تنفخين، عافية. نرجع شوية بس حتى شنو نطلع ال border ناعمة وزينه. رخي الحجية. okay، وقف، ايقاف، ايقاف مؤقت. جيب لي اياها. ما صار بيها. لا، هاي pressure area هسه كلش okay، كلش زين. الفرينة مطالعه من هنا. okay. هذا زاد نشيله. خليه هنا، ما واضحة. هذا نشيل الزاد. ما نشيله، لازم قص قص، لان من ينجر يشيلها كلها. كلش okay وزين.